السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضم وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن موضوع المغص المتكرر عند الأطفال. طبعا الموضوع ده بيقلق أمهات كتير. بنقسم موضوع المغص ده إلى قسمين: حاد ومزمن. المزمن ده بنبقى احنا عارفين التشخيص بتاع الطفل، وبيبقى عمل فحوصات، وبنبقى عارفين سبب المغص ايه وبنتعامل معاه. اما الحد فبتبقى الام في بعض الاحيان متحيره، يا ترى تروح للدكتور فورا ولا تبتدي تدي ادويه من البيت وكده. عاده الطفل، الام بتبقى فاهمه ايه السبب بتاع المغص ده هو، او احنا بنحاول نوعي الامهات ازاي تبتدي تعرف اذا كان المغص ده محتاج الدكتور فورا ولا ممكن تتعامل معاه في البيت بدواء مغص او بكوبايه نعناع. هنقسم المغص ده الى 3 اقسام: مغص وظيفي، وده سهل، بيجي مرة واحدة وبيجي حوالين السرة، وبيبقى الوجع مش شديد قوي، وبيقعد حوالي مش أكتر من ساعتين 3 بالكتير. وكوباية نعناع بتضيع الوجع دوت، أو معلقة فيسرالجين، المواضيع بتهدى والطفل بيبقى كويس. وفي معظم الأحيان الحالة دي أساسا ما بيبقاش محتاج علاج خالص، هو بيتحسن على طول. ده احنا بنسميه من من الأسباب الوظيفية، يعني سبب وظيفي، يعني الأمعاء نفسها أو البطن نفسها ما فيهاش مشكلة. أما في أسباب تانية نفسية، يعني مثلا الطفل عايز يلفت الانتباه لنفسه نتيجة مثلا مولود جديد أو نتيجة مشاكل في المدرسة، فبالتالي بيعيط وبيجيله مغص. فالأم لازم تبقى واخدة بالها من علاقة المغص بالمشكلة النفسية، وبالتالي الطفل ده كل ما يجي يروح المدرسة بيعيط، وبالتالي لازم الأم تحاول تحل المشكلة بتاعة الطفل ده. وده عادة ما بنكتبوش على علاج، بس نحل المشكلة بتاعته. الحالة الثالثة اللي هي لما بيكون في سبب عضوي عند الطفل ده. الولد ده عنده امساك بقاله كذا يوم ما دخلش الحمام، وبالتالي في غازات ووجع في البطن، فلازم نبقى واخدين بالنا. او الطفل ده عنده حرقان في البول، كل ما بيجي يتبول بيحس بحرقان، وبالتالي لازم نعمل تحليل بول ونروح للدكتور ونشوف ايه الموضوع، والدكتور بيكتب له العلاج المناسب. او نتيجة خبطة، لازم نسأل الولد: هل انت اتخبطت؟ هل في الوجع ده؟ نشوف اذا كان في زرقان في منطقة البطن ولا لا، لان في بعض الاطفال اثناء لعب الكرة وكده بيبقى اتخبط في ترابيزة او كده. فلازم برضك الام تبقى واخدة بالها ايه سبب الوجع الجامد ده. ايضا في بعض الاحيان بيحصل عند بعض الاطفال مشاكل، زي مثلا الخصية نفسها يحصل لها التواء. طبعا بيحصل تورم وكده، ولازم الأم برضك تسارع بالكشف على ابنها. أو عند البنت ممكن يحصل برضك في بعض الأحيان التواء للمبيض، برضك الوجع الشديد قوي ده. لازم الأم تاخد بالها وبرضك تسارع بالكشف عليها عند الدكتور. او في بعض الاحيان البيبي ده او الطفل ده بيحصل له وجع جامد في المنطقة بتاعت الزايدة، اللي هي اساسا المربع اسفل البطن على الجهة اليمنى. في الحالات اللي زي كده برضك بيحصل ارتفاع في درجة الحرارة وألم شديد في المنطقة اللي هي المربع بتاع الزايدة. وده طبعا لازم الأم تسارع بالكشف على ابنها عند الدكتور. طبعا الحالة دي ممكن تحتاج لجراحة. وطبعا هو عادة الزايدة ما بتجيش في سن أقل من 4 سنين، ولكن في سن مثلا 7 سنين أو 10 سنين، في الفترات دهيت ممكن تيجي الزايدة. وبالتالي نبقى واخدين بالنا إن المنطقة دهيت لازم لو كان فيها وجع مع ارتفاع درجة الحرارة يبقى لازم نروح للدكتور فورا. ايضا في بعض الاحيان
الطفل بيبقى عنده سخونية وعنده كحة. ناخد بالنا ان مش كل الآلام بتاعة البطن جاية من البطن، لا، ده ممكن يكون الطفل ده عنده التهاب رئوي، وبالتالي لازم نسارع بالكشف على الطفل ده عند الطبيب، لان المشكلة مش في البطن، المشكلة عند الطفل ده التهاب رئوي، ولازم ياخد مضاد حيوي ويتعالج من المشكلة بتاعته الأساسية. أيضا في بعض الحالات ناخد بالنا إن الطفل ده كل حاجة مش مظبوطة، يعني كل حبوب كانت موجودة مثلا في على التسريحة أو على الترابيزة، أدوية باباه مثلا أو كده، ناخد بالنا لأن ممكن يكون حصل له الولد ده تسمم. وطبعا في بعض الأحيان الأطفال بيبقوا صغيرين، ما نقدرش نعرف أو نسأل الطفل نفسه، لكن الأم لازم تبقى واخدة بالها من الموضوع دوت. طبعا ده هنسارع أيضا بإن احنا نروح للدكتور فورا. نلاحظ إن في بعض الحالات اللي لازم الأم تسارع فيها للمروح للدكتور فورا، زي مثلا الطفل ده بيرجع بشدة أكتر من 3-4 مرات، وفي نفس الوقت بنلاقي إن الترجيع بتاعه مخضر أو مصفر جامد، لا، يبقى لازم نروح للدكتور فورا. أو يكون في إسهال مدمم أو قيء مدمم، أو الطفل ده أساسا ما بينموش، الطفل ده فيه وجع في بطنه لكن النمو بتاعه ضعيف، يبقى لازم نسارع بالكشف على الطفل. او ممكن يكون الطفل ده حصل له انسداد معوي. في الحالات اللي زي كده في بعض الاحيان بيحصل ان الامعاء بتتداخل مع بعضيها او بتلف على بعضيها، وفي الحالة دي الطفل عمال يعيط ويصوت، واحنا مش عارفين ايه سبب المشكلة، وبيقعد اكتر من 3 ساعات، ومهما حاولت تسكته مفيش فايدة، وبيبقى عمال يرجع وفي امساك عنده، يبقى لازم نروح للدكتور فورا. كل الحالات دي كلها ناخد بالنا منها، ان دي حالات محتاجة ان احنا نكشف عليه فورا. فبنلفت نظر الام ان لو في حالة من الحالات اللي احنا قلناها ده، هي الطفل عمال يعيط بقوة، وفي نفس الوقت في مشكلة تانية معاه زي ما اتفقنا، مثلا ممكن يكون الطفل عنده اصفرار في العين، او البول لونه زي لون الشاي، يبقى الطفل ده في الغالب عنده التهاب كبدي فيروسي، طبعا لازم نسارع بالكشف عليه. او الطفل ده عنده طفح جلدي، مع ممكن يكون في ارتفاع في درجة الحرارة، او الام في البطن، ممكن يكون الطفل ده عنده حالة مرضية عاجلة، لازم نروح ما نستناش. الحالات اللي زي كده لازم نروح نسارع على طول بالكشف على الدكتور، والدكتور طبعا بيكشف على المريض وبياخد التاريخ المرضي وبيعمل فحوصات صورة دم وتحليل بول ووظائف كبد ووظائف كلى، وممكن أشعة تلفزيونية على البطن، وبالتالي بيشخص المرض وبيدي العلاج المناسب. أرجو أن أنتم تكونوا استفدتم من الفيديو. أشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.